Bon السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم السيد 07، معكم شيبو 14، معكم دخي تيك توك. هذا الفيديو راح نديروه خاصة إلى المناصرون اتحاد بسكرة، وهذا الفيديو راح نديروه أيضا بعضنا خايفين يوم السبت على 4 مساء، خايفين قداه المشكل. احنا ما جينا نجيبوا صعود بالتربولات والناس الكل عقابنا، 48 ولاية عقابنا. احنا راح نحكيكم نصيحة من جهة رب العالمين. اولا كان حاجة نهضروا عليكم هي نصائح الى ملعب العالم. كان بعض الناس ما تفهمش البالون. اول حاجة انا الصيد نهضر ساعة وبعد يهضر خويا الشيب ومن بعد يهضر خويا توك توك. اول حاجة دخله بالدراهم. ثاني حاجة ما تخشوش الملعب، ما تخشوش، راهم مسبين علينا، راهم مسبين علينا. تا راح يجيب تريكو، راه عندك تريكو فرحان مخلوعين من تريكوات، حطينا مازال 17 تريكوات. كاين الناس ما تحبش l'USB، تحب التريكو، روح اشري عندهم يبيعوا فيه عندك وانت. هذه وحده. signal والبوق، ما تجينيش على ال arbitre ويسبين علينا. انا بقول لك وليدنا لعبه arrêtée. على طلعت روحنا. ريحوا كيما راكم، لانه عندهم بوق يطلعوا في السماء. تلقاه الملعب انساه، واحد يدخل ال terrain، خاطر مازالت لنا ماتش ضربوا هذا مازلنا الخروب. ما تخشوش لل terrain، يعني من جهة ربي العالمين. ونزلوا من البقرات، كان بعض الناس باعثينهم باه يلاوحوا، ما عنده حتى علاقة ب l'USB. والله غير ياسر. عندكم عزوا بلادكم، عزوا بلادكم l'USB. ومن كلمة خويا شيبو 14. بارك الله فيك خويا الصيد. وكما قال الصيد، اول حاجة راهي كاين ناس راهي تخلط l'USB، ما عندهم حتى علاقة بالبالو، دازينهم باه يفسدوا، باه يلاوحوا، باه يديروا المشاكل مع الناس اللي تخدم في الصطاد ولا مع رجال الامن وكل، ويحوسوا يلاوحوا l'arbitre باه يقبضوا علينا preuve. مالا من هنا نفرموا لهم الباب. الانصار كل كونوا رجاله، وكي تلقاو واحد يفسد ما تخلوش والو. بعد راهي كاين ناس تتسبب، وهاكم تشوفوا الضجة الاعلامية اللي راهي نايضه على l'USB وكل. عادوا ينصبوا البلاطوات في القنوات هذه، قنوات الصرف الصحي، عادوا ينصبوا البلاطوات ويبداو يسبوا l'USB ويبداو يسبوا، وهي كل ما بين قوسين راهي حماس. بصح نقول لكم l'USB وبسكره راهي كبيرة عليكم. l'USB راهي جابت الطيب العقبي، وجابت الشيخ الاخضري، وجابت العربي بن مهيدي وسي العواس والعقيد شعباني. نقول لكم بلي بسكره راهي كبيرة عليكم، والبسكري اصله بعد راهو كي النخلة عن الاحقاد مرتفعا، كلما رميته بالصخر اعطى اطيب الثمر. ما نقول لكم les supporters تاعنا تاع l'USB، كونوا ايد فريدة وكونوا ورا فريقكم، ما تخشوش للسطاد، سلكوا ال billet. هذه زوج كلمات ديروهم مليح في بالكم. عندكم هاي كاينه ناس هم يحسبوا بهم يخلطوا l'USB. بارك الله فيكم، اسمعوا مليح الهضرة اللي قالها لكم الصيد. وزيد خويا توك توك كاش ما تقول. تفضل توك توك اخويا. ماذا بينا الاولاد نهار السبت يكون عرس في ملعب العالية، يكون عرس، خاطر يضحكوا عليكم ويقولوا ما همش متربيين، مالا انتم بينوا لهم العكس. وفريق بوسعاده مش ساهل، بوسعاده في 81 كي خسرنا مع عين الزال وعدنا نلعبوا في يوماش، ربحتنا برج الغدير وطاحت بوسعاده، هزلنا الحقد من هذاك الوقت. راهم يجوا يحوسوا ينرفوكم ويحوسوا يقلقوكم. حنا ما يهمناش الاداء، يهمنا 3 نقاط ومدوا لنا وجه زين على بسكره، رانا جايين حنا وليداتنا والامام. نشكر حسني بوبي اللي ساعدنا باش دار في استديو ودرنا على الفيديو. نشكر رئيس النادي تاعو، نشكر ايمن، نشكر كل المناصرون، نشكر كل اهل بسكره. نتحدوا اسمها اتحاد بسكره، يعني اتحاد la force de بسكره، la force. والسلام عليكم. كلنا ايد فريدة. هاينا وشكرا. ميرسي.